الحمد لله الذي ليس قبله شيء وليس بعده شيء وليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إخواني الأفاضل وأساتذتي الكرام ورئيس الحفلة الميمونة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أخطب أمام حضراتكم حول موضوع سيرة النبي الفرقان في آيات القرآن. إخواني في الله، ذات يوم جلست متوسعا ومؤدبا أمام القرآن وسألت عن القرآن: أخبرني عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجاب القرآن: والضحى. قلت: أخبرني عن كيفية جبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجاب القرآن: والليل إذا سجى. قلت: أخبرني عن لسانه. فأجاب: وما ينطق عن الهوى. قلت: أخبرني عن عين رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجابه: ما ناوى البصر وما طغى. سألت عن حال صدره فقال: ألم نشرح لك صدرك. قلت للقرآن الكريم: أخبرني كيف كان أخلاق إمام الأنبياء عليه الصلاة والسلام. فأجاب القرآن: إنك لعلى خلق عظيم. سألت عن صلته مع ربه فقال: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ودعوة قال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سألته عن أوصاف سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجاب القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سألت القرآن عن أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجاب القرآن: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ودعوة قال: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. قلت: حدثني عن مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجابه: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. قلت للقرآن: أخبرني عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجابه: أولئك هم الراشدون، أولئك هم المؤمنون حقا، أولئك حزب الله. سألت عن القرآن عن أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: كنتم خير أمة. وأخيرا أختتم خطبتي بهذا الكلام الذي مدح الحسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه في مدح النبي المختار عليه الصلاة والسلام: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأصل منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. ولدت مبرأ من كل عيب، ولدت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. والسلام. ما شاء الله.